صباحك تفاؤل وروقان وسعادة وكل حاجة حلوة. النهاردة بقى سيب كل حاجة في ايدك عشان حلقة النهاردة مية مية مهمة جدا جدا جدا. بس طبعا هقول لك فين اللايك، فين السبسكرايب، فين الشير، اوعى. انا شايفك اهو. حلقة النهاردة هنتكلم على التعامل مع الشخصيات السامة. ايه سامة؟ يعني الحلقة دي بجد من اهم الحلقات، واتمنى ان انت تشوفها للاخر لان فيها كلام مهم جدا. ومتنساش اللايك سبسكرايب والشير. بص بقى يا سيدي، الحلقة دي انت هتعرف فيها ازاي انت تتعامل مع الشخصيات السامة. يعني ايه سامة؟ مثلا حد بيحقد عليك، حد بيغير عليك، بيغير منك. مثلا انت ايه تقول لي والله انت ما تعرفش، ده انا جوزي منكد عليا، انت ما تعرفش، ده انا مديري منكد عليا، انت ما تعرفش، ده انا مش عارف مين قال لي كلمة زعلتني وحرقت دمي. الحلقة دي بقى يا جماعة هنتكلم عن الناس دي. تعريف الشخصية السامة: هي الشخصية اللي بتحب تنشر للناس طاقة وحشة، أو تشوفك مثلا فرحان وسعيد فتلاقيها تحقد كده وتبقى مش مبسوطة، أو تبقى شخصية مثلا انتقادية أو كده. الشخصيات دي يا جماعة أول ما تشوفهم أعرف إن هما شخصية سامة على طول. طيب إزاي أنت بقى تعيش دايما رايق ومبسوط ومتفائل وسعيد؟ وما تأثرش فيك أي شخصية من الشخصيات دي. بص، أولا الشخصية السامة دي بيبقى هدفها حاجة واحدة اللي هي تنكد عليك. فاعرف إن أنت دايما سعادتك وروقانك من طريقة تفكيرك الإيجابية مش من الآخرين. فأنت لما أنت بتعلق سعادتك وروقانك على الآخرين، لأن ممكن واحد يقول ده أنا بحب واحدة وطلعت عينيا، او خطيبتي او مراتي او فدي معناها ان انت عندك مشكلة انت بداخلك، ان انت بتعلق سعادتك واستمتاعك بالحياة وروقانك على الاخرين، او عكس كده. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انت مديهم الكنترول ان هم يتحكموا في مشاعرك، وده معناه في العمق ان انت اسير ليهم. وده معناه ان انت المفروض تشتغل على شخصيتك اكتر وتبقى اقوى، لان القوة يا ولاد مش في ايه، مش في الزعيق ولا في الكلام البذيء ولا في الشتايم. القوة ان انت تبقى سعيد دايما ورايق. دايما يا رايق، انت يا رايق. بقول لك ايه، تعالى هنا. انت مش قلت لي هتعملي اشتراك؟ مش قلت لي هتعملي لايك؟ مش هتعملي تعليق؟ اعمل لي ده بقى، اوعى انا شايفك ها. فانت اعملي ده لان الجد بجد اللي جاي حلقات مهمة جدا جدا هتخليك رايق ومستمتع وعندك تفاؤل كده في حياتك. فانت دايما زي ما انا قلت لك كده، انت